ذكريات طفولة لا تنتهي وأرجوحة بين نخل العراق القمر وأرجوحة بين نخل العراق القمر أشتهي وأرجوحة بين نخل العراق القمر أشتهي صغري لأنام بها في فمي نجمة من حليب ودجلة تجري كطعم النساء أبوح يدي عندهن وأذرف ريقي بإحدى السرر وأرمي اشتهائي شباكا مقطعة لا تصيد فإني متهم بالنهر نذوب فتنهل منا الطيور أغاريد للصبح تغري النهار يبكر بالعاريات إلى خصرهن يردن الجرار فسيقانهن الصباح وأفخاذهن السحر كأني مراياه طورا يرى نفسه في خضمه وطورا يهددني في خضم عذوبتي ويدل النجوم على جبهتي وكأني مهد يضم الخليقة منذ الصغر أرجحتني على الكون أمي كحلم النوارس فالتبس الله عندي بكل البشر.